repère de Freinet. معلم فريني. دونك معلم فريني كيتميز على المعلم ديكارتي بكون ان لوريجين ديالو ديما هو لو بوين ام. فين موصل لو بوين ام هذاك هو لوريجين ديال هذا المعلم. دونك il est composé de deux axes. واحد المحور في منحى الحركه كانت هذا هو، الا كان هذا هو منحى حركه ام، دونك هذا المحور عنده نفس المنحى ديال الحركه. كانت ام في المنحى الاخر، دونك منحى هذا المحور غيكون العكس. والاخر عمودي عليه هو موجه داخل انحناء المسار. دونك هذه النقطه ام اللي كندرسوا الحركه ديالها، وهادو دو زاكس، واحد كنسميوه يو، واحد كنسميوه يو، واحد ان. فوالا ام يو ان. ou les vecteurs unitaires, vecteur U perpendiculaire bien sûr à vecteur N كتبوا U متعامدة مع N. Voilà, la base هي M U N ou le repère de Freinet هو M U N. Voilà. Donc إلا خدينا هاد المعلم هذا وبغينا l'accélération في هذا المعلم، alors l'accélération كتنقسم لدو كومبوزونت. كندير اسقاط عمودي على المحور ام يو واسقاط عمودي على المحور ام ان. دونك غادي يعطيني هنا، تعطيني هنا لا كومبوزونت ا تي، وهذه لا كومبوزونت AN, A normal, c'est-à-dire A tangentiel, tel que AT égale dV sur dt fois bien sûr le vecteur unitaire, les rois U. AN, vecteur égale V au carré sur ρ. رو هو شعاع انحناء المسار. حنا في التمارين في البكالوريا عندنا هذا المسار غادي يكون دائري، ورو هو ار اللي هو شعاع الدائره. دونك فوا لو فيكتور يونيتير اللي هو ان، ولدينا ا ايغال ا تي بلس ا ان. بيان سور ا هي لا سوم دو ا تي بلس ا ان، او اللي يمكن لنا نكتبوها AT fois U plus AN fois N، أو اللي يمكن نكتبوها directement AT هي dV sur dt, la dérivée de la vitesse fois U plus V au carré sur ρ fois N. Et on a A égale, selon le théorème de Pythagore bien sûr, donc A au carré تساوي AT au carré زائد AN au carré. au carré تمشي للمتجهة، دونك يبقى A racine ديال AN carré plus AT au carré. قوانين نيوتن. alors نيوتن حط لنا 3 ديال القوانين في ميكانيك. alors القانون الاول اللي هو برانسيب دينيرسي، مبدا القصور اللي شفتو ديجا في الجدع المشترك. مبدا القصور برانسيب دينيرسي. فوالا دونك مبدا القصور كيقول لك اذا كان الجسم معزول او شبه معزول ميكانيكيا، سي اس سي isolé ou bien pseudo-isolé mécaniquement, c'est-à-dire la somme des forces extérieures appliquées sur S égale vecteur nul. Parce qu'on dit la somme des forces en général appliquées à la الجسم هي la somme des forces extérieures bien sûr plus la somme des forces intérieures. هنا ما كنهضروش حنا دابا على les forces intérieures. Donc هنا كنركزوا في الكور على لي فورس اكستيريور. الوغ مبدا القصور كيقول سي اس اي ايزولي او بيان بسودو ايزولي ميكانيكمون، الوغ soit il reste immobile, c'est-à-dire la vitesse de centre de gravité
est nul, vecteur nul, ou bien son mouvement est un mouvement rectiligne uniforme. بمعنى إذا كان الجسم معزول أو شبه معزول ميكانيكيا، معناه مجموع القوى الخارجية المطبقة يساوي متجهة منعدمة، فإنه إذا كان في حالة سكون يبقى ساكنا، إذا كان حابس غادي يبقى حابس، دونك غادي يبقى في حالة سكون. وإلا كان في حركة ما يمكن الحركة ديالو إلا تكون مستقيمية منتظمة. مستقيمية منتظمة بمعنى إلا شفنا السرعة في هاد لي بوزيسيون، مثلا M1 M2 M3 M4 M5، دونك السرعة V1 V2 V3 V4 V5 غادي تكون كونستانت، دونك V1 V2 V3 V4 V5. دونك ماشي غير نفس المنظم ونفس الاتجاه لا ديريكسيون ونفس المنحى. دونك نفس المنظم V égale à une constante، ولكن ملي كنزيدو نفس الاتجاه la direction est constante, le sens est constant et aussi V est une constante، alors V vecteur égale constante vecteur. وهذه ما يمكن تعطينا إلا حركة مستقيمية منتظمة كما شفنا في الجدول المشترك. دونك بالعربية بالنص، إذا كان الجسم معزول أو شبه معزول ميكانيكيا بمعنى مجموع القوى المطبقة عليه يساوي متجهة منعدمة، فإنه إذا كان في حالة سكون يبقى ساكنا، بمعنى السرعة ديال مركز القصور منعدمة، وإذا كان في حركة فإن حركته حركة مستقيمية منتظمة. دونك هذا القانون الأول. القانون الثاني ب قانون جوج اللي هو la loi fondamentale de la dynamique. Loi fondamentale de la dynamique. La somme des forces extérieures appliquées sur S est égale M la masse ديالو fois l'accélération. مجموع القوى الخارجية المطبقة على الجسم تساوي الكتلة فوا تسارع هذا الجسم. قانون رقم 3، قانون التأثيرات البينية، أو مبدأ برانسيب مبدأ التأثيرات البينية و des interactions. Voilà. Donc A جسم و B جسم في تأثير بيني. كتلة A هي MA وكتلة B هي MB. دونك هذا المستقيم AB. فوالا. دونك A و B كتلة جسمان كتلتهما MA و MB، أحدهما يطبق على الآخر قوة، B يطبق على A قوة. هذه القوة اللي كيطبق B على A كتسمى F de B appliqué sur A، وهذه القوة اللي كتطبق A على B اللي هي F de A sur B. Alors F de A sur B plus F de B sur A égale vecteur nul, c'est-à-dire F de A sur B égale à moins F de B sur A. Donc يمكن لنا نستنتجو من هذا l'équation هذه أن للقوتين F de A sur B و F de B sur A المطبقات اللتين يطبق أحد جسمين على الآخر نفس الاتجاه اللي هو AB، نفس الشدة F de B sur A égale F de A sur B، ومنحيان متعاكسان. دونك لهاتين القوتين نفس الشدة نفس الاتجاه ومنحيان متعاكسان.